أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله. ما زلنا مع كتاب أوراق تحت الطاولة للخطيب كشمش، اللي يقول في عبارة صريحة بين قوسين في كتاب من كتبه بأن قضية مظلومية الزهراء صلوات الله وسلامه عليها ليست من ضروريات المذهب ولا من ضروريات الدين حسب تعبيره، بينما هو في كل حلقة أقرأ لكم مقاطع من كتبه يتباكى فيها على عدم إعطائه وكالة من قبل السيستاني بسبب خلاف بينه وبين أخوه مرتضى كشمش. قبل لا ندخل في المقالات اللي هو كاتبها، حبيت أذكر إخواني أن اللي ما حصل على هذا الكتاب اللي هو إحنا سويناه، اللي هو بعنوان تأثر مراجع وعلماء الشيعة بفكر الإخوان المسلمين، وهذا الكتاب فيه حتى وثائق وصور تستفيدون منها. هذا الكتاب اللي ما حصل منه يقدر يحصل عليه في تليجرام هيئة المفضل بن عمر، يشترك فيها وراح يلقى الكتاب. مجرد ما أنه يشترك يقدر ينزل الأمور القديمة. فكتاب مفيد جدا لأصحاب العقول. الكتاب خفيف، مسوينه خفيف وقراءته يعني سهلة، 62 صفحة. الباجي يعني صفحة 63 و64 و65 إلى 68 أو 69، كلها عبارة عن وثائق وصور، وتكون مفيدة لكم بإذن الله تعالى. نرجع حق أوراق تحت الطاولة، نروح حق مقالة تبين لنا قرصنة المعممين على الناس. يقول: يشكو ملاحو السفن، تحت عنوان قراصنة بتنوع وفنون، يشكو ملاحو السفن وقباطنة البحار منذ مدة من ظاهرة تزاحمهم في القرن الأفريقي، وفي مثلث تيمور بالذات باتجاه سواحل الصومال وجيبوتي، من ظهور قراصنة مسلحين يقومون بابتزاز التجار وسرقة البضائع والاختطاف. لكننا يجب أن لا نغفل عن قراصنة آخرين يفوقون قراصنة البحار، وقد تكون أسلحتهم أقوى من أسلحة أولئك. نعم، إنها القرصنة تحت مظلة الدين والتباكي على إنجاز المشاريع الخيرية، أمثال مدرسة علمية حسينية، مركز تحفيظ قرآن. وهني بالكويت يا وش كثر توزع منشورات، تعالوا ساهموا في مركز تحفيظ قرآن دولة أفريقية، يعني يدرون أن ما حد راح يروح لها ولا راح يشيك أحد وراهم. تعالوا خل نروح نتبرع حق إنشاء حسينية في منطقة بآسيا ما حد هم راح يروح لها، مركز نشر الأبحاث العقائدية، وهكذا عناوين براقة يذوب أمامها تجار الشيعة، وخصوصا التجار لأنه دفيعين، يعني على طول تشيك كذي فيه مليون، فيه 100,000 200,000، مو مثل حالاتي وحالاتك اللي راح نتبرع ب50 دينار و20 دينار. وتأخذهم الكلمات والعناوين الخداعة، وأذكر بعض هذه كنماذج وإلا فهي كثيرة جدا، منها القرصنة التي كنت حاضرا وأراقبها بنفسي، وهي أن مخضرما كان يطمع بكل وسيلة للتصدي والظهور. جاء إلى أرض خالية ومهجورة في ضواحي المدينة التي يسكنها، وقام بوضع يافطة كبيرة وهي تحمل عنوان مركز طبي، مدرسة علمية، ودار أيتام بإشراف نقط. ثم أخذ يصور الموقع واليافطة، وبين فترة وأخرى يأتي بالأثرياء الخليجيين ليشاهدوا الموقع، خصوصا طبعا الكويتيين. تعال أبو فلان شوف الله، بس لو تتبرع يعني يحسسك إنه خلاص، يعني هذا المركز راح يطلع علماء أفذاذ، يعني خلاص ينقذون الأمة. وهنا أخذ مستوى رصيده في البنك يقفز بجنون، خصوصا تجار الكويت. يعني لو يشوفون مشروع حقيقي واحد كويتي قاعد يسوي ما يثقون فيه، لكن اللي يهم يكذب عليهم ويوريهم هذا يتبرعوا له. هذا من طياح الحظ يعني اللي يعانون منه.
وبعد فترة استخبر مالك هذه الأرض فأزالوا تلك اليافطة ودمروها. راعي الأرض شاف شنو هذا؟ من قال هذه أرضي؟ شنو حط هذا يافطة؟ وبعد يومين جاءت عائلة خليجية، يون بعد يون ليه عندك؟ الكويتيين خو يدورونك، هم مو أنت تسعى لهم، هم يدورونك. وهي تنوي تقديم ثلث والدهم لهذا المشروع. ولما وصلوا حسب العنوان لم يشاهدوا القطعة التي شاهدوها في الصور التي عرضت عليهم، لكنهم سألوا بقالا عجوزا هناك عنها، فقال لهم نعم كانت هنا، ثم جاءت البلدية فحطمت اليافطة، ولا أعرف غير هذا. قرصنة أخرى شهدتها بنفسي، وهي جرت بعد سقوط النظام البعثي في العراق، حيث جاء أحد المهرجين على المنابر إلى النجف الأشرف، وأخرج مجموعة من الخليجيين من الفندق، وجاء بهم إلى أرض تقع على الشارع العام بين النجف والكوفة، وأوقفهم وهو يخطب عليهم وهم ينصتون له رجالا ونساء، وهو يشرح لهم بأن هذه الأرض اشتراها ومساحتها 6000 متر، ثم عرض عليهم خرائط لمشروع كبير ويشمل مساكن للطلبة ومجمع لليتامى ومستشفى ومركز حرفي لتعليم الأيتام و مشاريع، يعني خلاص بعد ما في مؤمن راح يستمرض، الفقارة كلهم راح يتعلمون حرفة ويشتغلون ويعني يصيرون، فهذا بعد خلاص يذوب. وفعلا أخذ هؤلاء المساكين ذلك الادعاء بمأخذ الجد، نظرا لمظهره وضخامة عمامته وطريقته التي اشتهر بها، وهو يطلق البالونات ويعطي مواعيد عن ظهور الإمام عليه السلام، وأنه يلتقي الزهراء في المجلس ويستشهد بالشباب ولا وجود لهم في المجلس وبكل صلف. وبالتالي بدأت التبرعات، حيث تبرعت امرأة ثرية لوحدها فقط ب$500,000، وهكذا غيرها وغيرها. ثم بعد أيام سألنا عن تلك الأرض فتبين أنها ملك لجامعة الكوفة، ولا يوجد أي أثر من تلك الادعاءات. أما الأموال فعلمنا أنها ذهبت لبنوك أمريكية، وعلى أساس هذه الأرصدة منح صاحبنا هناك جرين كارد، ظاهر حسب يعني أن في مبالغ معينة تحطها يعطونك جرين كارد، يمكن كذي، ما أدري يعني عن القانون، ما أعرف، يعني أنا رايح أمريكا وأنا صغير فما أعرف، أي بطاقة الإقامة الخضراء. أما المتبرعون المضحوك عليهم بهذه الأموال فقد دعونا الله أن يعوضهم على بساطتهم. وأتذكر لعبة كبيرة قام بها هذا البهلوان الماكر، وذلك في أيام محرم، حيث استغل الجموع الحاشدة ليلة 10 من المحرم، وأخذ يتحدث عن مشروعه المفاجئ الذي سيهز العالم. صدقون كني عرفته هو يقصد منه، كني عرفته، وهو عاد صدق ما يحبه، كشمش ما يحب هذا. وهو إنشاء أضخم مكتبة للشيعة في أفريقيا. وبعد أن سحر الناس بالألفاظ الغريبة والبالونات القوية دعا للتبرع لهذا المشروع، لكن الضربة الفنية كانت هكذا، أنه أعلن قبل كل شيء أن يكون هو أول المتبرعين، وصاح بالمذياع لرجل كانت بيده قائمة لتسجيل أسماء المتبرعين: سجلني أنا كأول متبرع، الشيخ فلان تبرع $150,000. ونجحت الخطة وتنافس المتبرعون، وأخيرا ذهبت تلك الأموال لتستقر في صوامعها. وقد سألنا الله في وقتها الصبر والسلوان لمتبرعيها. يبقى السؤال من جديد: أي القراصنة أقوى وأكثر ابتزازا؟ الله العالم. بوق بالفلوس. أكو واحد عايش بالكويت وهو يقصده، عاد ما أدري أنت تعرفونه ولا لا.
تحت عنوان مناقشة مع فقيه جديد. عاد هني أبيكم يعني شوية، يعني هم احنا لازم نسوي لكم شوية مسابقات، ما يصير كله تلقين. يعني لعبة ذكاء، تسألون أحد كويتي تعرفونه، تدورون أنتم باليوتيوب على النت. لازم بعد شوية يعني حرك عقلك، يعني تحرك عشان تعرفون منو هالشخصية اللي هو يقصدها. هذا رجل يعيش في الكويت، مو كويتي لكن هو يعيش في الكويت وقال هالكلام. دوروا عاد انتم باليوتيوب وغيره راح تعرفون منه. يقول تحت عنوان مناقشة مع فقيه جديد: أصغيت إليه في فضائية تعنى بهذا الخط الفقيه الراديكالي، وخرج كعادته بعمامة بهية ومظهر يحكي فقيها ينشر فتاواه، رغم أني لم أعرف إلى الآن من أستاذه وكيف حصل على إجازة الاجتهاد. هذا الشخص اللي هو معبود الجماهير في الكويت، وإذا قال فلان بعد كذي خلاص عندهم بعد سيد فلان. ولكن هذا أصبح سائدا في زماننا، وعلينا الانتظار لما هو أعجب وأعجب. فزمننا زمن العجائب والغرائب. لقد استمعت إليه وهو يقرر فتواه الخطيرة، نعم الخطيرة، نص فتواه. سمعوا الفتوى وانتوا عاد دوروا، والشاطر بعد يكتبها بالتعليقات عشان أنا لا أقولها، بس هو يغشش الناس بعد، يسوي نفس شو اسمه المدارس العربية شلون طبعون اختبارات بعدين الأستاذ يغشش الطلاب. يعني نسوي فيلم رسمي إنه اختبار وكذا وأظرف وكل هذا، بس فوق هذا نغششهم. شنو الفتوى؟ إن الاستهانة أو توهين أحد هؤلاء المراجع الثلاثة، أي أحد يتكلم عن هالمراجع وهم السيد الخوئي والسيد محمد باقر الصدر والسيد الخميني، تعد جرما كبيرا، ومن يقم بهذا فهو ضال ومضل وخارج عن الملة. والعجيب في هذه الفتوى الزلزالية أمور: واحد، لماذا هذه الانتقائية؟ ليش يعني إيش معنى أنت حددت؟ والله خوش نقاش يناقشه، تعال إيش معنى هذول الثلاثة يعني؟ حيث ثلاثة فقط حددهم في فتواه، واستثنى مثلا السيد محسن الحكيم الذي سمعت بنفسي شخصيا، يعني كشمش كاتب هذا المقال، والد سماحته يلعنه بالنص. إذا أنت ذكي ترجع حق الحلقات السابقة، أو لا يمكن أنا ما ذكرتها، صح ما ذكرتها هذه، اللي هو كان هذا السبب في وجوده في الكويت. محسن الحكيم هو السبب في وجود والد هذا الشخص في الكويت، حيث يحمله جريمة تركه النجف الأشرف. ولماذا لم يذكر السيد السيستاني مثلا أو محمد سعيد الحكيم؟ إن هذا لشيء عجاب. هم أنت تتساءل وياي نفس هذا التساؤل مع كشمش، احنا نضم ايدنا مع ايد كشمش، احنا مع العلماء. اثنين، إن سماحة صاحب هذه الفتوى الصارخة محسوب في العمق على الخط الشيرازي. لا، هذه كشمش مو صحيحة. يعني أنا أعرف الشيرازية في الكويت ما يعتبرون هذا، يعني هو هذا لاعب لعبة أنه لام كل شيعة الكويت يعني، بس مو الشيرازية، يعني مو محسوب على الشيرازية، لا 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 لا. وكنت بنفسي شاهدا عندما توفي والده الراحل كيف لعب المرحوم السيد محمد الشيرازي في تثبيته خلفا لوالده في محراب الصلاة، حيث كان ورثة الإمام القديم لهذا المسجد جاهزون للاستيلاء على المحراب ويرون أن لهم الحق لأنه ميراثهم من أبيهم. لكن السيد محمد الشيرازي وفي خطة مبرمجة قدمه للصلاة مكان والده الراحل. شوف، هو صحيح لا علاقة قوية كان مع الشيرازي، لكن الشيرازية خصوصا في يعني هالفترة السنوات هذه
لا ما يعتبرونه يعني على قولتهم براعي، لا ما يعتبرونه كذي يعني. خصوصا عقب ما قال هالفتوى كان يقصد واحد فيهم، يقصد واحد فيهم، فعشان كذي هم حطوا عليه اكس، بس هو مو محسوب عليهم لا. وهو يأتم به في الصلاة مع فارق العمر الكثير، حيث سماحة السيد صاحب الفتوى كان في بداية شبابه، ثم عزز الشيرازيون هذا الترابط بما هو أقوى، حيث تصاهر سماحته صاحب الفتوى مع شخصية مهمة في الخط الشيرازي، وهو الخطيب الشهير السيد نقط. وهنا لنا سؤال من سماحته، وهو أن أحد المراجع الثلاثة الذين جعل الإساءة لهم خروجا عن الملة هو السيد الخميني، بينما الشيرازيون هم ألد أعداء السيد الخميني. الشيرازية ما يحبون السيد الخميني، لو يحلفون بالعباس انهم يحبون الخميني لا تصدقونهم. واللي يبي الدليل خل يروح يشوف مجتبى الشيرازي والكلمات الجميلة المؤدبة جدا، حق اللي يقولون انت ساعات تقط قطات كذي، خير يروحون يسمعون الكلمات المؤدبة جدا جدا للسيد مجتبى الشيرازي، وحركات ايده ويسوي كذي ويسوي كذي، يعني كلها حركات فاهمينها احنا. ويتجاهرون الشيرازية يتجاهرون بوصف السيد الخميني والسيد الخامنئي بالجبت والطاغوت. فعلا فعلا سامعهم، وبعضهم أصلا يرى أن قضاء حوائج يكون بلعن الخميني والخامنئي، يحسبونها يعني بالسبحة عدد معين. فهل تشملهم هذه الفتوى؟ وهل خرجوا عن الملة؟ وهل هم ضالون مضلون؟ لقد أوقع سماحة صاحب الفتوى نفسه في شباك خطير، وهو أنه اعتبر ذلك ذكاء، حيث حشر السيد الخميني بالآخرين، لكنه بالنتيجة تورط مع الخط الشيرازي، إذ شملتهم هذه الفتوى شاء أم أبى. كشمش انت بعد لازم تقط له سؤال ثاني، انه تعال الخميني والخوئي بينهم خلاف واحد هم يدقر بالثاني، فانت هم كون ذكي كشمش، مو بس تسأل عن هذا. بقي عندي سؤال مهم واستراتيجي، وهو هل بهذه السهولة والبساطة تحكمون على الناس بالخروج عن الملة؟ وهل إن هؤلاء المراجع الثلاثة هم معصومون ليصبح عدد المعصومين لديكم 17؟ ثم هل إن انتقاد أبنائهم أو حواشيهم أو ممثليهم وما يتصرفون هو خروج عن الملة؟ زي هم أنا عندي سؤال كشمش، أنت حيش معنى قلت له يعني ليش طلعت الحكيم والسيستاني، ليش ما قلت هم فوفو بوش هذيل هم يعني شنو مالهم رب يعني؟ ليش ما تنصفهم؟ انصفهم يا رجل. شوف أنا شلون أحترم العلماء وأحبهم، ليش ما تصير مثلي؟ أعلمك أنا، ترى احنا أنا أتعلم منك، مثل لما أنت تقول الحليمي الغيزي، أنا أقول لك كشمش، أتعلم منك. أنت متعلم مني أنك أنت احترم كل العلماء، يعني إذا جيت الطق لا تطق عالمي، لا طقهم كلهم مرة واحدة. إنني وقد عبرت 70 من عمري، لك طولة العمر، لك طولة العمر، وتألف لنا مثل هالكتب الجميلة، لم أسمع فتاوى كهذا، لا من كاشف الغطاء ولا من السيد الحكيم ولا الشارودي ولا الخوئي أيضا ولا الخميني ولا غيره. لكن هذا كيف يفتي؟ وطبعا لاعب بالكويتيين لعب، لأن الكويتيين سامعين المثل اللي يقول لك القطو يحب خناقة، هم يتصلون عليه يزفهم، يسكر التليفون بوجههم، يقولوا له بس يعني يبون يكلمون عن فتوى، بس هذا خلاص يسكر التليفون بوجهه. طبعا الكويتيين يحبون هالشيء هذا، يستانسون، يعني اللي تفل بوجههم، اللي يسكر الخط بوجههم يعتبرونه هذا يعني محتاط جدا. فهذا كذي يعني انت تبي تصير يعني صدق انت تبي تصير يعني لك نصبة كذي على الناس، البس لبس رجل دين، ولا تتكلم باللهجة المحلية، لا تتكلم كويتي، لا تتكلم كذي بلكنة يعني كأنها فارسية كذي،
الإمامة التي، وتكلم بهدوء كذي وتمام كذي قاعد إننا اللي ما تدري هو قاعد بالحمام ولا قاعد يتكلم، يعني ما تدري هو يتكلم كذي إننا ما إن شاء الله يعني تكون مرتاح، ارتحت إن شاء الله. وامسك سبحة كذي وبهدوء سوي كذي وسوي حركات غريبة. يعني مثلا عندنا واحد مثلا لطيف وظريف، مثلا يحط العباية، يحط غترة ويحط العباية فوق الغترة، البشت فوق الغترة، وبالسيارة ساعات يركب كذي يطالع الناس. طبعا هذا عند الناس يعتبر يعني هذا شيء، يعني يعتبرونه كذي شلون، يعني ذيلا الصوفية كانوا إذا يشوفون واحد من ذيلا الدراويش يسمونه من أهل الله، من أهل الله. هذا الخبل يسمونه من أهل الله. ما أدري، استغفر الله، من أهل الله ليش خبل؟ يعني أهل الله خبول؟ شنو هالحكي هذا؟ فدائما المعقد الوسواسي اللي يعني كل شيء واحد يحط دلاغ بيده. هني في بالكويت في واحد يحط دلاغ بيده بعد مو دس، يعني اوكي مو دق علي انا اجيب لك جلوفز من الجمعيه، والله كرتونه تشيش حالاتها كأنها قوطي كلينكس، تبطل يطلع لك جلوفز في سمول في ميديوم في لارج. طبعا انت ايدك لارج اجيب لك اياه، لكن حاط لي دلاغ بيدك علشان شنو؟ طبعا الكويتيين يستانسون على هالسوالف، ما يقول لك والله معقد ومينون وفشلنا ويهين المذهب، لا التطوير يهين المذهب بس هذا ما يهين المذهب. يقول لك يحتاط من العطور لأن الناس تضع عطور وتسلم عليه، فهو يحتاط لأن العطر فيه كحول. يحبون المعقدين، يحبون الميانين، يستانسون عليهم ويعتبرونه. فأنت شنو تتوقع من أمة ما تشوف إحنا يعني ما شاء الله أمة متطورة، أمة تحب الميانين والمعقدين وتعتبرهم سادتها ورموزها وقادتها؟ فشنو تتوقع يعني من هذه الأمة الجميلة؟ أكيد يعني تتوقع أنت المزيد من التطور. أنا أتوقع يعني إنه يعني مال السي اي اي انا اتوقع يعني كل يوم هذا يعني يشيل النعال وضرب كذي على راسه. ليش؟ لانه هو يقعد يقول هذول شلون اذكياء كذي واحنا شلون نقدر نسيطر عليهم. ناس بهالذكاء هذا يعتبرون اللي يسكر التليفون بويوهم، واللي يحط عباية فوق راسه، واللي شي يسوي حركات غريبة، واللي يتكلم كلمات غريبة، هو هذا هو العالم. هذيلا أمة شلون أنت يعني ذكاء مسيطر عليها بشكل مو طبيعي، مو طبيعي مسيطر عليها الأمة هذه. فأكيد ذيلا ملوت الاستخبارات يقعدون ليل نهار يفكرون نحن شلون نسيطر على هذه الأمة العظيمة. يصعب اختراقها. من وين نحصل خبول؟ من وين نحصل خبول نجيب لهم إياهم؟ معمم في البحرين، أعرفه، مطلق مرته، عنده بنتين، واحدة 3 سنوات واحدة 4 سنوات، واحدة فيهم مريضة. أنا ترى قاعد أقول لكم هالسوالف هذه جد. تدرون ايش سوى؟ بروحها بالبيت، يعني مو معاهم لا خدامة لا أمه لا أخته لا أحد كبير. واحدة فيهم تعبانة، الصغيرة تعبانة، حط لها 4 بنادولات بالحليب وخلاها وقفل الباب عليهم وراح يلعب كرة مع ربعه بالسكة، على أن أرجع من لعب الكرة أوديها الطبيب لأنها مسخنة. فحط لها بنادول 4 بنادولات بالحليب. ماتت البنت ولا حد حاسبه، ولا حد قال له ثلث الثلاثة كم. ويعتبرونه هذا يعني قديس طالب حوزة، هذا باكر راح يطلع تعطونا أخماس ويتفل بحلوجكم وتبوسون إيده وراسه. ولا شعر يعني هو بالذنب، بالعكس كان اكو ناس يروحون يقول اي هذا المؤمن مبتلى، يقول لهم يحولها لصالحه. حتى واحد من ربعي قال لي هذا بيجيك، قلت له اني بتفل بوجهه وطلع خليه يوقف برا ما يدش بيتي هالقدر هذا. واحد يسوي كذي يضحك صاحبي. كذي الناس كذي شو تسوي؟ ناس ميانين، ناس ما
شعوب ممسوح، ما في هذا، ماكو شيء، ماكو شيء. شعوب تقدس هالاشكال هذه، الخبول، تقدس الخبول المعقدين الوسواسيين. يا سيدي المفدى، رغم كل احترامي لكم في الإطار الشخصي، أنا أعتقد بأن تسرعا كهذا وأمثال هذه الفتاوى تنتج ردة فعل عند الجيل الجديد. طبعا النكتة أن الجيل الجديد خطأ مطبعي، كاتبينها الجبل الحديد، هي الجيل الجديد. وها ما نلاحظ بوادره وخطورة اتساعه. الظاهر حتى كشمش داخ فكتبها غلطة، والطباع يعني من كثر ما انثول من هالثوالة، لأن ثوالتهم معدية. الغباء يقول لك مرض معدي، الغباء مرض معدي. وحتى يقال، أنا ما أدري، أنا مو عالم يعني بالجينات، يقال أن إذا الصفة تكررت في 3 أجيال تستمر. يعني إذا واحد أبوه غبي وصار الولد غبي والحفيد غبي، خلاص بعد يعني على الباقي السلام. خلاص يورثونها الصفة، وإن كانت صفة مكتسبة. يعني حتى لو صفة مكتسبة، مثلا واحد صار بخيل، هو سوى نفسه بخيل، مو هو بخيل. فالغباء مرض معدي، يعني مرض معدي. يقال أن كانوا علماء الفرس في الحضارات السابقة، يقال، ما أدري، أنا ما قريت يعني في الحضارة الفارسية، بس أنا أذكر سمعتها يعني من بعض أساتذتي في التاريخ أيام اللي كنت أدرس التاريخ في الجامعة. يقال أن بعض حكام الفرس كان إذا يبي يعذبون العلماء، إذا عالم يعني الثار ضدهم في المملكة، شو يسوون بالعالم هذا؟ يسجنه وسط سجن كله أغبياء عشان ين هذا العالم. فهذول ناس أغبياء، وهذول الناس حاطينهم تاج على راسهم، ويعتبر سيدنا هذا إيه، واللي الكل يبي يناسبه، والكل يبي يعني يتشرف بتقبيل يده، والكل يبي يعظم له التحية أن تحرك سماحتكم محدود بين المنزل والمسجد ومشهد ومكة والمدينة أو النجف الأشرف، ولا علم لكم بالواقع العالمي الجديد والعولمة وغيرها. وحبذا لو تكلفون ذوي الخبرة ليعطوكم مردود أمثال هذه الفتاوى في المجتمع، وشكرا. أذكر مرة من المرات، يعني هذه شيء بشيء يذكر على هالسالفة هذه، كان عندي شغل، فرحت يعني الجابرية، منطقة بالكويت. المهم أذن، فقلت خل أصلي. رحت صليت، وأنا عادتي أصلي بروحي يعني منفرد، ما أدش في الجماعة. صليت، فمثلا خلينا نقول إنه يعني مثلا الصلاة الساعة 7:15 مثلا، أنا صليت قاعد، خلينا نقول إن عندي شغل، يعني الشغل هذا مثلا 8:15، فقاعد في المسجد كذي ماسك السبحة قاعد أسبح. فجأة شفت الناس ما يشون كأنهم يعني خلصت الصلاة، الناس طلعت، أنا ما أدري منو اللي قاعد يصلي يعني داخل. ويقال أن هذا الشخص الحين منحاش، باقف خمس، يعني ضرب خمس قوي من الناس وفلت. وطبعا كان مسوي روحه العرفان، سلسلة العرفان للخرفان، ومنزل لهم شي كاسيتات وصوت هوا وكذي، يعني معطيته يعني جو أفلام الرعب كذي، وهو يتكلم عن العرفان. هذا العرفان لا يكون إلا لكم يا خرفان، وهم طبعا الله صلى على محمد. فالمهم شفت الناس كأنهم ميانين، مجموعة من الشباب ذيلا اللي دايما بالمسجد دايما مسكر زراره شي لهني، زرار الدشداشة لهني، ولازم الشعر كثيف وتواليت، ما أدري ليش البكلة كذي طايحة، وكأنهم ميانين شي يمشون ويمسكون إيده. زين، لا هي بوسة على الإيد ولا هي تبرك، يمسكون إيده ينزلون كذي، كنا طريقة الشاه. منو شايف الشاه لمن هذا الوزراء ينزلون على إيده، يمكن ما يبوسون إيده بس يقربون يسوون عشان شنو يعني، لا بسعابيلهم الخايسة يحطونها على إيد سماحته، فكذي يسوون ورجعون كذي يسوون. أنا استغربت من هذا
المنظر المقزز يعني. بس قلت يعني خل أشوف هذا شنو قاعد يقول. أكيد قاعد يقول يعني ماكو شيء يعني يدمر العالم بالأفكار الجهنمية. فرحت، وأول مرة أشوفه وأول مرة أصلا أطب هالمكان هذا. مو طب هالمسجد هذا. فقاعدين هم كأنهم حلقة وهو قاعد يتكلم. أنا قعدت قاعد أكمل تسبيحاتي اللي أنا أسبح، بس شفت الناس قاعد تركض فرحت قعدت وقاعد أسبح، ومو قاعد أطلع صوت، بس قاعد أسبح. بس تعرفون لما يصير هدوء ساعات السبحة تطق شي تك تك تك. فهو الظاهر متعود يزف هذيله وكلهم يسكتون. يعني مو قلت لك هم خصوصا يعني بعض الكويتيين يحب اللي يطق على راسه، اللي يسكر بوجههم، اللي كذا، يقول لك هذا تمام. هني اكو واحد ما يسلم عليهم، حتى اللي قلت لك يحط دلاغ بيده ما يسلم عليهم. في احد مثلا يقدر يقول له شل قله أدب، لا بالعكس يعتبرون انه هذا قداسه، وهذا يعني شيء في الاحتياط، وهذه ميزه ميزه الله بها ونحن لا نفهمها. فيكون يعني يبي يحرجني، كان يطالعني كذي. اول شيء يطالعني ويسكت، بعدين يرد يكمل حكي، بعدين يطالعني. انا ما ادري ايش السالفه، قاعد بكل ادب واحترام شي قاعد يعني بالسبحه، ومو قاعد حتى يعني ابسم، لا بقلبي قاعد اسبح، بس قاعد اعد وقاعد اسمع. طالعني ويرد، فيكون يعني يبي يحرجني، فاعطاني نظره النسر هذه. كان يقول انتو اذا ما خلصتوا التسبيح احنا ننتظركم. كان اقول له، هو تفاجأ من ردة فعلي، يعني هو توقع اني اقول له سيد فدوى الخصاويكم ظلوا يعني كملوا. كان اقول له ليش مضايقك؟ انا قاعد اسبح بقلبي مضايقك؟ طبعا هو يعني نظرة النسر صارت كذي يعني تن تن تن. طبعا اللي يمي كلهم من هذا الزنديق الذي يريد أن يدمر، أكيد أنه عميل للمخابرات الأمريكية، يريد أن يدمر درس سماحة السيد في العرفان والخرفان. فامسكوني يعني، قلت له ها اللي مد ايدك كسرها. طبعا الحكي هذا يعني الحكي هذا انا كنت بالعشرينات يعني، فمو راد على احد يعني، عادي احطهم اكوفنهم يعني. فكان يسكت ورد كمل درسه. عاد انا قمت ومشيت عنه. طبعا لحقني واحد، لا ترى السيد ما، قلت له حاجيك، روح كمل درسك، مالك شغل فيني، يلا روح. هذه النوعيات نكمل وياكم في الحلقة الجاية. هذا وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.